عسلامة الناس الكل، معكم كريبتو تون مانيا. اليوم باش نحكيو على المارشي نتاع الكريبتو موني. اول حاجه باش نعملوا اون بتيت ماركت ريفيو على الكوين ماركت كاب. الماركت كاب 456 مليار دولار. الدومينونس تاع البيتكوين 36.1%. سوم البيتكوين 9633 دولار. لاحظوا انه الكابيتاليزاسيون قاعده تمشي وتزيد. على سبيل المثال نهار 9 افريل الكابيتاليزاسيون كانت 264 مليار دولار، مقابل اليوم عندنا كابيتاليزاسيون 454 مليار دولار. كما نلاحظوا انه الدومينونس نتاع البيتكوين في المارشي قاعده تمشي وتنقص. دونك خذينا هوني من نهار 26 فيفري حتى التو. تشوفوا زاد انه لي كوين هوني قاعدين يربحوا في دي بار دو مارشي. ناخذوا ليتيريوم على سبيل المثال، كانت عنده في اخر فيفري 5.32%، مقابل توا عنده 17.05%. بيتكوين عمل كونسوليداسيون بين 9000 و 9600 دولار. ولاحظوا انه لي كوين الكل عملوا اون تري بيل بيرفورمانس من اخر شهر افريل ديبيو شهر ماي. ليتيريوم كان 360 دولار ولا 773 دولار. شوفوا زاد اللايت كوين كان 100 دولار ولا 162 دولار. نيو كان 45 دولار ولا 84 دولار الى اخره. تعداو الفوليوم. دونك تشوفوا الفوليوم من اول شهر افريل لديبيو شهر ماي. لاحظوا انه صاروا دو غراند فلوكتواسيون في الفوليوم. ولاحظوا انه فما نقص كبير برشا في الفوليوم في اخر شهر افريل. وبيان سور بيتفينكس قاعدة محافظة على اكبر فوليوم ديشانج في المارشي. l'analyse technique. في الاناليز تكنيك باش نشوفوا لي دو سيناريو بوسيبل. دونك عندنا سيناريو بوليش اللي فيه الاسهم باش تعمل تطلع، وعندنا ان سيناريو بيريش اللي فيه الاسهم باش تهبط. باش نبداو بالسيناريو بوليش. باش ناخذوا لا بير بي تي سي يو اس دي اون ديلي عند بيتفينكس. نشوفوا انه صارت الكاسور نتاع لوبليك هذه، صارت الكاسور هنا، وعملنا لا فورماسيون دان كانال اوسي. الكانال هذا يشوف فيه بالاحمر. فوالا دونك الكانال هذا تشوفوا عندنا اون بروميير فاك، دوزيام، تروازيام، كاتريام. قاعدين نخدموا في لا ريزيستانس نتاع 10000 دولار. ديما ماذا بينا كي نصوروا من ريزيستانس ما نصوروش سولمون اون ليني، اما نصوروا اون زون. عندنا زون هذه نشوفوا انه عملنا ان دوبل بوتون en Adam et Ève. ونلاحظوا زادا انه دو بوين دو فيو شارتيزم عندنا الفيجور شارتيست تاع تريانجل. فوالا فوالا. وانه لوبجيكتيف نتاعنا حسب التريانجل هذايا ناخذوه من الباس للسومي ونحطوه مع الخروج تاع الكاسور. دونك باش يعطينا لي 20000 دولار. هذايا نوتر سيناريو بوليش. مي بيان سور مانيش باش نكملوا نطلعوا مره واحده ديريكتومون لل 20000. دونك باش نعملوا اون كاسور نتاع لي 10000 لي 11000 باش نعملوا اون كونسوليداسيون في الزون هذه باش نجموا نكملوا نزيدوا نطلع. هذا لو بروميير سيناريو. دوزيام سيناريو بيريش نتاعنا. دونك نشوفوا الكاسور نتاع لوبليك هذه اللي حكينا عليها في السيناريو بوليش. اما عندنا اون دوزيام اوبليك اللي هي لوبليك هذه. لوبليك هذه اللي هي توا نحنا واقفين فيها
صاروا فيها دي روجي. دونك ناخذو اون 4 اور، نشوفو اون 4 اور انه في اللوبليك هذايا عندنا ان بروميير روجي لهنا صار. دونك الروجي هذايا صار مع ال 11 نتاع الليل البارح، واليوم ان دوزيام روجي. دونك اذا مانيش باش نتعداو الريزيستانس هذيا، شنو اللي باش يصير؟ باش نعاودو نهبطو. دونك سا سري اون ديسونت اون 5 فاك، باش نعاودو نهبطو اون 5 فاك. عندنا ان بروميير سوبور لهنا، مانيش باش نوقفو السوبور، باش نفوتو السوبور نعاودو نرجعو. دونك يوري ان بول باك، باش نعملو بول باك على الزون هذي باش نكملو نهبطو في السانكيام فاك نتاعنا على لي 6000 دولار. هذايا كوري موان تيرم. اطول فاك فيهم هي التروزيام فاك هذايا. دونك elle va faire sauter tous les supports وباش ترجع الكونسوليد لهنا شويه وديريكتومون نرجعو au niveau de la 5e vague. ان شاء الله تكون عجبتكم الاناليز نتاعنا اليوم. دونك المره الجايه كان تحبوا نتوما نزيدوكم اناليز نتاع دي كوين معينين ولا حاجه مخصصه في الاناليز نتاع البيتكوين، حطوا لنا كومنتير. à bientôt. merci.